السلام عليكم الحباب، كي راكم؟ ان شاء الله كامل راكم بخير وعلى خير. اليوم جبت لكم وصفه تاع des petits fours، des petits gâteaux هليلات بالاوأو والمعجون والشوكولا، يجوا بزاف شابين ووصفه سهلة بدون زبدة غير بالزيت. Alors دخلوا لكوزينتي، نقول لكم مرحبا بكم. نبداو على بركة الله في الوصفة، نقولوا بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. هنا نبداو بالمقادير. كما راكم تشوفوا عندي البيض، عندي كاس تاع sucre glace، كاس تاع الزيت، la vanille، خمارة، شوية تاع مكسرات. ونبداو نخلطو في ال récipient تاعي. كما راكم تشوفوا ال récipient كنت déjà عملت فيه une recette تاع غاتو وعاود غير تما ونخلط. Voilà. Alors هنا في البيض عندي زوج صفار بيض وعندي حبه تاع بيض كاملة. هنا راني نفصل الصفار عن البياض، هذاك البياض ما نحتاجوش، نحتاج غير الصفار. زوج صفار مع حبه بيض كما راكم تشوفوا. قلت لكم وصفه سهلة وفي ساعة تعملوها وتجي بزاف بنينه. كملت مع البيض. هنا نضيف كاس تاع sucre glace. كما عارفين les gâteaux اللي يجيو ب sucre glace يجيو هشاش. هنا كاس تاع sucre glace. هنا عبرت بالكاس تاع limonade اللي كان عندنا متواجد، نتوما نعبروا بالكاس اللي كان عندكم في الدار. وهنا عندي كاس تاع الزيت. هاد الكاطو الصراحة يجي بالزيت ويجي ثاني بالزبده. Alors اللي ما يحبوش الزيت et tout، هو الحق ما يجيش فيها un goût تاع الزيت، وهذا ما يجيش parce que يجي فيه الشوكولا من بعد و décoration. Alors ما تحسوش كامل بال goût تاع الزيت. ودي ما تحبش الزيت استعمل 250 غرام تاع الزبدة. بصح انا حبيت زعما نحاول عليكم نعملوا كاس تاع الزيت économique. Voilà. ونعملوا قريصه تاع الملح ما نساوهاش. ننساوش ثاني une cuillère تاع la vanille، ولا تقدروا تعملوا la vanille liquide كما راكم تشوفوا. هنا انا جبت le batteur، حبيت ن mélanger غاية هذاك السكر مع الزيت باش يجي عندي un mélange crémeux، خليط كريمي. اللي ما عندوش ال fouet يقد يستعمل، plutôt اللي ما عندوش ال batteur يقد يستعمل غير le fouet، يخلط غاية باش يتحصل على mélange crémeux. Voilà. وهنا عندي كاس تاع مايزينا. هنا عندي كاس تاع مايزينا. وكما راكم تشوفوا هنا عندي مكسرات على حساب 3 معالق تاع مكسرات، نص كاس هكذا تاع مكسرات، كاوكاو ولا لوز ولا مهم اللي كان عندكم، تعملوهم شوية مرحيين concassés. Voilà. وهنا ضفت وحده تاع خمارة تاع الكاطو. هنا نبدا ن mélanger غير mélange خفيف، ما نمشي لي هنا غير باش يتخلط لي غاية هذيك المايزينا مع الخليط الاخر. ونحي le batteur على جهة، صاي كملت به. ونبداو نضيفو la farine غير بشوية بشوية حتى تلم عندنا عجينه، ما نقصحوهاش بزاف. Alors كي نشوفوها بدات تتلم في يدينا، بدات تتلم في يدينا، ça y est نريدو la farine. Voilà. خاطركم عارفين la pâte اللي تكون فيها الزيت وكان تقصحوها تبقى تتفتت لكم في يديكم. كما هكذا نبداو نطمو غير بشوية بشوية، ومن بعد نبداو نشكلو في الهليلات نتاعنا ان شاء الله. لما تحرم شيئا قل يا ربي يا مغني، ينسيك لا تتذكر، سلام على من يشكر. لما تذل روحك قل يا ربي يا معز، فإذا بك تنهى وتأمر، كريم لما يغفر. لما يكسر قلبك. Voilà راني كملت ça y est la farine، وشفتوا la texture تاعها كيفاش تجي، ما يبستهاش كامل، خليتها هكذاك طرية. Alors هنا باش نشكل دوك الهليلات قعدت نرفد غير كره هكذا صغيرة، وكي نعملها كي الحربوش في الاطراف، وجبت un bouchon تاع الماء ولا limonade وتعملوه في الوسط باش يجيوكم كامل كيف كيف، كامل يجيوكم de la même taille كيما هكذا. دوك نعاود معاكم حبه تشوفوا، ماشي حاجة صعيبة. هكذا تعملوا في الاول كره ومن بعد تحلوها كيما هكذا مع ال potager، هكذا تحلوها، تحلوا الاطراف باش الاطراف يجيو رقاق كيما راكم تشوفوا. نعملوا هذاك le bouchon في الوسط ونبداو نشكلوا في الهليلات نتاعنا de la même façon. نكملوا كامل العجينة تاعنا de la même façon ونعملوهم يطيبوا على 180 درجه. Alors غير يرفدوا تحميره خفيفة نخرجوهم، ما يفدوش بزاف وقت في الطياب، ونكملوا لهم la décoration مع بعض. قل يا ربي يا جبار، فإذا بالكسر يجبر. بعد ما طابو حبيبات هادو طابو، شوفوا كي جاو شابين. Essayez تاني باش كي تستعملوهم يطيبوا ما تلصقوهمش حبه مع حبه، خاطركم عارفين ينتفخوا ومع فيهم الخماره يدو ينتفخوا. Voilà هما هادو les gâteaux تاعنا، نخليهم حتى يبردوا عادة باش نكملوا le glaçage نتاعهم. هنا pour le glaçage، هنا عندي شوية تاع la confiture d'abricot، المعجون تاع المشماش، وعندي شوية تاع مكسرات او لا اللي عندكم. Alors هنا حبيت هاد الهليلات يجيو نص شوكولا ونص confiture. Alors في الاول تدهنوا النص تاع هذاك الهلال ب la confiture بالمعجون وتفوتوه في المكسرات اللي كانت موجودة عندكم. تأدوا حتى الا ما كانش عندكم هذا او ولا المكسرات، تعملوا شوية تاع noix de coco ثاني يجيكم شباب. Voilà انا بديت هنا ب la confiture، وباش كي هذا كي نكمل نعاود نعمل glaçage au chocolat للنص الثاني. نخليكم تشوفوا le glaçage مع الفيديو. وهاب لما تصبر. لما تحرم شيئا قل يا ربي يا مغني، ينسيك لا تتذكر، سلام على من يشكر. لما تذل روحك قل يا ربي يا معز، فإذا بك تنهى وتأمر، كريم لما يغمر. لما يكسر قلبك قل يا ربي يا جبار، فإذا بالكسر يجبر، قادر على ما لا يقدر. لما تصير مرا قل يا ربي يا الله، يمتلئ قلبك سكر، وهاب لما تصبر. لما تحرم شيئا قل يا ربي يا مغني، ينسيك لا تتذكر، سلام على من يشكر. لما تذل روحك قل يا ربي يا معز، فإذا بك تنهى وتأمر، كريم لما يغمر. لما يكسر قلبك قل يا ربي. لما تحرم شيئا قل يا ربي يا مغني، ينسيك لا تتذكر. Voilà راني نكمل le glaçage تاعي كما قلت لكم. النص الاخر نعملوه بالشوكولا ويجي بزاف شباب، يجي نص شوكولا ونص confiture، يجي بزاف شباب وبزاف بنين. هاد الكاطو يجي هشيش، ان شاء الله تسيوه للقهوة كيما هكذا، ولا الا عندكم كاش عرضات كاش حفلات، ان شاء الله لا يكثر عليكم الافراح. ونقول لكم انا فرحوني بال j'aime وربي يفرحكم ان شاء الله. واللي اول مرة راه يشوف la vidéo يشترك ويفعل زر الجرس باش يوصلوا كامل جديد نتاعي، وبارطاجوا مع احبابكم باش ان شاء الله حتى هما يستفادوا معاكم. نقول لكم نتلاقاو فيديو واحد اخرى مع وصفه جديدة. مع السلامة. مع السلامة guys.